فاش كتسمعوا اقليم طاطا هو شنو كيطيح ببالكم؟ اغلبية الناس غادي يطيح ببالهم الفيضانات الاخيرة اللي وقعات فهاد المنطقة هذه واللي تسببت في خسائر بشرية وماديه. وهنا كنجدوا الرحمات بالناس اللي توفاو، الله يرحمهم ويوسع عليهم والله يرزق اهلهم الصبر والسلوان، ونتمنى ان شاء الله ربي يعوضهم خير ان شاء الله. وكاين اللي غادي يتفكر النخل والتمر، وكاين اللي غادي يتفكر صاحبو اللي من طاطا ولا جيرانو اللي من طاطا، وكاين اللي غايقول للناس طاطا الله يعمرها دار، كاين اللي غيتفكر احواش، وكاين اللي ممكن نعرف شوية من دوك التقاليد ديال الناس طاطا غادي يتفكروا، وكاين اللي غادي يقول مدينة مغربية ولكن ما عارف عليها حتى حاجة من غير كما قلنا الفيضانات الاخيرة اللي خلات هاد المنطقة يعرفوها الناس واحد شوية، ولكن اكيد ما غاديش يعرفوا عليها التفاصيل كاملين. ان شاء الله غادي نحاولوا نتعرفوا هاد المنطقة هذه وهاد الاقليم هذا، وايضا نتعرفوا على.